السلام عليكم ومرحبا بكم متابعيني. قبل ما نبدأ وصفة اليوم حبيت نعتذر منكم على الغياب الطويل لمدة 3 أسابيع. طبعا مالفا نحط فيديو جديد كل أسبوع، ولكن للأسف كنت مريضة، ما نقدر نصور، ما قدرت نعمل مونتاج، لهذا غبت هذه الفترة. وبالنسبة للوصفة تاع اليوم راح تكون وصفة خبز الثوم المعروف في مطاعم دومينوس بيتزا. وصفة سهلة وبسيطة وفي نفس الوقت لذيذة جدا، حبيت نشاركها معاكم. إذا كانت أول مرة تزوروا القناة ما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس باه يوصلكم كل جديد. وإذا عجبكم الفيديو تاع اليوم ما تنسوش ديروا له لايك. وبلا ما نطولوا نروح نبداو في طريقة التحضير مع المقادير. بالنسبة للمقادير تاع العجين، عندنا 2 كيسان تاع فارينة أو طحين، عندنا أيضا ملعقة كبيرة تاع خميرة الخبز، عندنا ملعقة كبيرة تاع سكر. وبالنسبة للتوابل عندنا نصف ملعقة صغيرة تاع ثوم مجفف وملعقة صغيرة تاع أوريغانو أو زعتر. عندنا أيضا ملعقة صغيرة تاع ملح، وعندنا ملعقتين كبيرة تاع زيت الزيتون، ولا تقدروا تعوضوه بالزيت العادي أو الزبدة. وعندنا نصف كاس حليب يكون دافي. بالنسبة للصوص اللي راح نستخدمه في الخبز تاعنا عندنا 5 ملاعق كبار تاع زبدة أو نصف كاس، وعندنا أيضا فصين تاع توم يكونوا كبار شوية تقطعوهم قطع صغيرة، وعندنا أيضا كمية من جبن الشيدار أو الموتزاريلا كما تحبوا نتوما واش يكون متوفر، وعندنا أيضا كمية من الكزبرة ولا الدبشة كما نسميوها احنا. أنا هنا ما كانتش متوفرة عندي، استعملت المعدنوس في بلاصتها. نبداو في طريقة التحضير تاعنا بسيطة جدا. نحطو الحليب تاعنا هو الاول كما قلت لكم يكون دافي، ونزيدو له ايضا خميرة الخبز، ونزيدو ايضا السكر. طبعا السكر يساعد الخميرة على التفاعل بعكس الملح. ومن بعد نحركو الخليط تاعنا مليح. كي يتخلط نزيدو له زيت الزيتون، تقدروا تعوضوه بالزيت النباتي العادي او بالزبدة الدائبة. تخلطوا الخليط تاعكم مليح وتخليوه يتفاعل لمدة بين 15 دقائق. نحضروا في نفس الوقت المكونات الجافة تاعنا، نحطوا الفارينة، نزيدوا لها ايضا الملح، ونزيدوا لها الاعشاب اللي هي الثوم المجفف والزعتر. ومن بعد نحركوا الخليط تاعنا مليح. وبعد ما يتفاعل خليط الخميرة تاعنا نصبوه على خليط المكونات الجافة ونحركوهم مليح حتى يتلم لنا هذاك الخليط. كما تشوفوا كي يتلم نتحصلوا على عجينة طرية جدا. تقدروا يعني تزيدوا لها شوية فارينة إذا جاتكم يعني تتلصق ياسر. وبعد ما نتحصلوا على هذيك العجينة نحاولوا نعجنوها لمدة بين 3-4 دقائق. بعد نحطوا شوية زيت في الغيسيبيون تاعنا اللي راح نحطوا فيه العجينة باه ما تلصقناش. كما تشوفوا هذا هو القوام تاع العجينة تاعنا، تجي عجينة طرية. نغطيوها ونخليوها تريح لمدة ساعة تقريبا، يعني حتى يتضاعف الحجم تاعها. وكما تشوفوا بعد ما تضاعف الحجم تاع العجينة تاعنا نخرجوا منها هذاك الهواء اللي فيها، ومن بعد نحاولوا نزيدوا نعجنوها لمدة دقيقة تقريبا. كما تشوفوا من بعد نقسموا العجينة تاعنا إلى قطعتين متساويتين ونغطيوهم ونخليهم يريحوا شوية في الوقت اللي نحضروا فيه الصلصة تاعنا. كما تشوفوا هنا الزبدة تاعي ذوبتها، ومن بعد نزيد لها هذاك قطع تاع الثوم اللي قصيتهم، ونزيدوا لها ايضا الكزبره. كما قلت لكم انا هنا عوضتها بالمعدنوس او البقدونس لاني ما كانتش متوفره عندي الكزبره. ومن بعد نخلطوها مليح، ومن بعد نروحوا للعجينه تاعنا. كما تشوفوا نحلوها بالقراص او الحلال على شكل دائري، والسمك تاعها راح يكون واحد 3 ملم هكاك.
وبعد ما نكملو نحلو العجينة تاعنا نحطو فيها خليط الزبدة هذيك الدائبة اللي وجدناه من قبل كيما تشوفوا. يعني هذاك الثوم يعطيها واحد النكهة تهبل. أنا كي جربته عجبني ياسر وليت مدمنة عليه، حبيت نشارك معاكم هذه الوصفة. ومن بعد نزيدو نحطو جبن شيدار كيما تشوفوا، ومن بعد نقفلو العجينة تاعنا بهذا الشكل وتضغطوا عليها مليح باه تقفلوها باه ما يتحللكمش الخبز تاعكم كي يعود يطيب. ومن بعد تحطوا الخبزة تاعكم في البلاطو اللي راح يدخل الفرن وتكملوا تنا القطعة الأخرى بنفس الطريقة، ومن بعد تخليهم يريحوا لمدة 10 دقائق برك. بعد ما يريحوا الخبزة تاعنا كما تشوفون نعاودوا ندهنوهم من الفوق بنفس الخليط اللي حطيناه من الداخل كما تشوفوا. ومن بعد نزيدو نحطو شوية أوريغانو ولا زعتر من الفوق، ونزيدو أيضا نحطو خليط أعشاب مجففة إذا متوفرة عندكم. ومن بعد نديرو فيه فتحات بالموس بهذه الطريقة كما تشوفوا. بعد ما نكملو نحطو الخبزة تاعنا في فور شاعل من الفوق ومن التحت على 200 درجة حتى يتحمر مليح، يعني بين 40-45 دقيقة هكاك وتخرجوه. وكما تشوفوا هذا هو الشكل النهائي تاع الخبز تاعنا بعد ما يطيب كما وصيتكم. خليوه يتحمر مليح ومن بعد تقصوه بهذا الشكل والخبز تاعنا يكون جاهز للتقديم. يعني كما شفتوا الوصفة سهلة وبسيطة جدا في نفس الوقت يجي بنين هايل. ننصحكم تجربوه، كي تجربوه راح تدمنوا عليه. وهذه هي الوصفة تاع اليوم، وان شاء الله تكون عجبتكم. اللي راح يجربوها نقول لهم مبروك بصحتكم. كي تجربوها ما تنسوش تخليوا لي كومونتير باه نشوف كيفاش جاتكم ونشوف آراءكم، والى اللقاء في الفيديو الجاي ان شاء الله.